السلام عليكم وفيديو جديد وبعبع الجرامر اللي هو الباسيف، يعني المبني للمجهول. طيب الباسيف بكل بساطة هنقول الجملة القاعدة العامة بتاعته، وبعد كده هنبدأ نحطه في كل الأزمنة واحد ورا التاني. طيب مبدئيا كده أنا جملة الباسيف الركن الأساسي بتاعها هو verb to be لازق فيه التصريف الثالث. طيب verb to be بيفتح لي القايمة بتاعته اللي هي مرة تبقى am أو is أو are، مرة يبقى was أو were، مرة يبقى be، مرة يبقى been، ومرة being. طيب هو ده أساس درس الباسيف، verb to be تصريف الثالث. طيب قبل الكلام دوت ببدأ بالobject اللي هو المفعول، وفي الآخر by subject، وده يمكن الاستغناء عنه. يعني أنا الأساسي عندي الجزئية دي اللي هو verb to be والتصريف الثالث. طيب verb to be am is are was were be been being، امتى اختار كل واحدة فيهم؟ أول واحدة يقول لي am is are دوت لما بقى في زمن present simple مضارع بسيط، وذا were أيوة past simple. be يقول لي لما بقى في زمن الفيوتشر. been لما بقى في أي زمن perfect سواء present أو past. being continuous برضه سواء present أو past. طيب am is are قلنا present simple، يعني الجملة يكون فيها أي keyword يدل على present simple، أو معنى الجملة يدل على استخدامات present simple اللي هي fact حقيقة، عادة، habit. طيب was aware past simple، ألاقي keyword يدل على past simple أو هو بيحكي لي عن حاجة في الباست. طيب be ألاقي قبل be model، يعني فعل ناقص، تمام، اللي هو can could shall should may might will would be going to have to has to must. اي فعل ناقص تمام لازما اختاره قبل be. طيب been هلاقي قبلها يا have يا has يا had، يبقى انا عشان اختار been لازم have او has او had. طيب being لازما قبلها يا اما am او is او are، يا اما was او were عشان تبقى continuous. تمام، يبقى انا عندي هنا اهوت دولت present perfect وده past perfect، فاديهم been لان انا زمن البرفكت. طيب am is are present continuous، was aware past continuous، فهاخد being اللي هو الكونتينيوس. تمام، يبقى ده كده الفورم الشكل بتاع زمن الباسيف، ده التكوين الرئيسي بتاع زمن الباسيف. دي الاسطمبة اللي هنمشي عليها بقى في كل الازمنة بتاعت الانجليش. اول زمن معانا هو البريزنت سيمبل، المضارع البسيط. راجع معايا بقى كل الازمنه بتاعه الانجليش واحده واحده. present simple اول زمن كان بيتكون من subject وبعد كده حاجه من الاثنين، يا اما verb بلس اس او اي اس او اي اي اس ده مع هي وشي وات واي فاعل مفرد، يا اما البيس فورم اللي هو المصدر ده مع اي وي يو ذي واي فاعل جمع، وبعد كده الاوبجكت. انا قلت لما باجي احول ببدا بيه الاوبجكت وبعد كده verb to be في البريزنت سيمبل اللي هو am او is او are، وبعد كده التصريف الثالث. طيب زي ايه مثلا؟ يقول لي they
watch TV in the morning. ديت لما اجي احولها هبص بقى they الفاعل watch الفيرب TV الاوبجكت. انا ببدأ بالاوبجكت اللي هو TV. طيب am ولا is ولا are؟ is. التصريف الثالث من watch watched. بقية الجملة in the morning. TV is watched in the morning يعني التلفزيون بيتشاف الصبح. ده كده ال present simple. طيب تاني زمن معانا ال present continuous المضارع المستمر. طيب ده تكوينه اللي هو كان ايه؟ دوت subject وبعد كده am او is او are والفيرب ing وبعد كده الاوبجكت. طيب عايز احوله قلت ببدأ بيه الاوبجكت وبعد كده فعل مساعد وفعل اساسي. المساعد دايما نزله يعني am is are وبعد كده هات لي verb to be في الكونتينيوس اللي هو being واهم حاجه التصريف الثالث. يعني اقول لك they are eating lunch now. هما بياكلوا الغدا دلوقتي. احول الجمله ديت ادي they subject are eating الفيرب lunch الاوبجكت. انا قلت ببدا بيه الاوبجكت ادي lunch. طيب am ولا is ولا are؟ لا is. طيب خدت الاوبجكت وخدت am is are دور على being. التصريف الثالث من الفعل الاساسي eat اللي هو eaten. في كي وورد لازم now يبقى lunch is being eaten now الغدا بيتاكل دلوقتي. ده كده ال present continuous passive. تالت زمن معانا هو ال present perfect وده اخر زمن في ال present في الباسيف عندنا. طيب present perfect كان تكوينه subject فاعل وبعد كده يا اما have يا اما has بلس التصريف الثالث وبعد كده الاوبجكت. طيب احول قلت ببدأ بيه الاوبجكت وبعد كده مساعد واساسي. المساعد انزله ادي have او has. verb to be في البيرفكت كان been. بعد كده التصريف الثالث الباست participle. طيب جملة مثلا يقول لي farmers have grown new crops recently. طيب أبدأ أحول farmers have grown new crops ودي keyword يبقى new crops. مالها have ها been. التصريف الثالث grown recently يبقى new crops have been grown recently. ده كده ثالث واخر زمن في البريزنت عندنا. طيب رابع زمن معانا واول زمن في الباست اللي هو الباست سيمبل. طيب ده كان بيتكون من subject وبعد كده حاجة من الاثنين يا اما الفيرب بلس دي او اي دي او اي اي دي يا اما السكند فورم التصريف الثاني وبعد كده الاوبجكت. طيب عايز احول الجملة دي هبدأ بيه الاوبجكت مفعول وبعد كده لا verb to be في الباست سيمبل كان was أو were. التصريف الثالث يقول لي مثلا we visited our
uncle yesterday. احول الجملة ديت هتبقى our uncle was visited yesterday. يعني عمي او عمنا اتزار امبارح. الزمن الخامس معانا هو الباست continuous، الماضي المستمر. تكوينه subject، وبعد كده was aware وverb ing، وبعد كده الأوبجكت. أحول الزمن ده ببدأ بالأوبجكت، وبعد كده مساعد أنزله was aware، وبعد كده being والتصريف التالت. زي إيه مثلا؟ يقول لي I was washing my car yesterday when my friends came. جملة زي دي هتبقى ادي الاوبجكت بتاعي اللي هو my car was being washed yesterday by me when my friends came. يبقى عربيتي كانت بتتغسل بواسطتي لما أصدقائي جم. سادس زمن معانا في الباسيف هو الباست بيرفكت، اللي هو كان تكوينه subject، وبعد كده had التصريف الثالث والأوبجكت. طيب أنا لما أجي أحوله هبدأ بيه الأوبجكت، وبعد كده had been والتصريف الثالث. زي إيه مثلا؟ يقول لي after I had done my homework I went out. طيب جملة زي دي لما اجي احولها انا عندي هنا رابط وعندي جملة تانية، كل دول انا ماليش دعوة بيهم. انا عندي I had done my homework، يبقى هنزل after، هبدأ بقى احول my homework had been done I went out. بعد ما واجبي اتعمل انا خرجت. وده كده كان اخر درس في البوست عندي. اخر حاجة معانا هنا هي المودلز. طيب هما ايه المودلز اصلا اللي عندنا؟ عندي كان could shall should will would be going to have to has to must need to may أو might am to is to are to وما إلى ذلك. تمام؟ طيب أنا في الطبيعي المودلز ديت علشان كانت تجيلي كنت بجيب السبجكت وبعد كده المودل والمصدر وبعد كده الاوبجكت. لما اجي احول الجمله دي في الباسيف ببدا بالاوبجكت زي ما متفقين، وبعد كده بنزل المودل، وبعد كده بي
والتصريف الثالث. زي ايه مثلا؟ يقول لي our company will open a new branch soon. شركتنا هتفتتح فرع جديد قريبا. الجملة دي عشان احولها بشوف ادي our company السبجكت will open الفيرب a new branch ده اللي هبدأ بيه يبقى a new branch will be opened soon. فرع جديد هيتفتح قريبا. ده كده آخر حاجة عندنا في درس الباسيف. أتمنى ما يبقاش في أي وجه صعوبة في الدرس ده تاني. السلام عليكم ودرس جديد ويونت 9 المرة دي اللي عاملة قلق جدا. يونت 9 بتتكلم عن الكوزيتيف باسيف، تمام؟ اللي هو باسيف بس بطريقة مختلفة شوية، ملوش دعوة بالأزمنة بشكل دقيق جدا. طيب تلخيصا للباسيف ده أو تلخيصا لليونت دي أحلها إزاي في الامتحان؟ يعني لما يجي لي سؤال أحل إزاي؟ لأن أنا كطالب أنا عايز أعرف أحل، تمام؟ الليلة بقى والقلق اللي حوالين الدرس ده كله ولا يهمني. طيب خلاصة الدرس ده في 4 جمل. أول حاجة الدرس دوت بيبقى have أو get، ونكتبهم تاني have و get. ده تيم وده تيم. طيب أول تيم يقول لي have أو get لو جه بعدهم مفعول عاقل، وخد بالك بقى هنا قوي، ومرة تانية لو جه بعدهم مفعول غير عاقل. ده تركة الدرس، عاقل أو غير عاقل. طيب يقول لي have أو get لو جه بعدهم مفعول عاقل، have تاخد المصدر وget تاخد to والمصدر. يبقى عندي have لو جه بعدها مفعول عاقل تاخد مصدر، وجيت لو جه بعدها عاقل تاخد تو المصدر. طيب have وجيت لو جه بعدهم غير عاقل اي واحده فيهم تاخد التصريف الثالث. تمام؟ هو ده الدرس بتاع الكوزيتيف، هي دي طريقه الحل. طيب لعبوا الدرس دوت في ايه؟ شايف الجزء اللي في الاول ده اللي هو have وجيت؟ اللعب يلعب لك هنا بقى ازاي؟ طيب يلعب يصرف لك have وجيت. I am having، have had، is having، was having. طيب كل دوت واقف على ايه؟ كل ده متوقف على ان انا في الجرامر بتاعي كويس ولا لا. الكي ووردز تدل على الازمنه، انا كويس واقف على رجلي فيها ولا لا. غير كده هو ده طريقه حل الدرس. طيب ملحوظه صغيره بقى، هنا انا قلت have وجيت لو جه بعدهم غير عاقل اخد تصريف ثالث. طيب لو خيرني ما بين have وجيت، مع ان ده نادرا نادرا ما يمكن ان هو يحصل يعني، بس احنا ناخد احتياطاتنا من كل حاجه السنه دي، اختار ايه؟ يقول لي هختار جيت. يبقى اختار جيت احيانا امتى؟ في حال ان كان الشيء صعب الحصول عليه. زي ايه مثلا؟ يقول لي we finally got our tickets booked. ادي جيت اهي غير عاقل تصريف ثالث. طيب لو كان هنا في هاف شغال. طيب لو كان في الاتنين لا جيت افضل. تمام؟ هاف بقى هنا هتبقى متصرفه هاد. تمام؟ طيب يبقى هو ده خلاصة الدرس، هي دي الطريقة اللي بحل بيها الدرس ده بدون تعقيد وبدون أي لخبطة. Thank you.
السلام عليكم. دلوقتي معانا الجزء الخاص بالريدنج بتاع يونت 7، وده بيكلمنا على حاجة اسمها سبيس اوديسي. اوديسي هنا معناها ملحمة فضائية أو ملحمة خيالية. بيقول لي only two men were awake on the spaceship Discovery. كان في اتنين بس صاحيين في سفينة الفضاء Discovery. Their name were David Bowman and Frank Poole. كان اسمهم واحد اسمه ديفيد والتاني فرانك. Their job was to look after the spaceship and the three other astronauts who were sleeping during the long journey to the planet Saturn. من عادة رواد الفضاء إن هما الناس القيمة بينيموهم زي ما بتشوفوا في الأفلام الأجنبي، علشان لما يوصلوا يبقى بكامل قواهم وبكامل تركيزهم وبكامل فكرهم كله يبقى لسه فريش. هما كان الاتنين دول وظيفتهم ياخدوا بالهم من السفينة والتلاتة التانيين النايمين. Bowman and Poole were helped by Hall. مين هال ده؟ an extremely intelligent computer. روبوت كده بس كان عبارة عن computer was very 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 intelligent، ذكي جدا. One morning, Poole was watching a video message that had been sent to him by his family on Earth. في يوم من الأيام كان بول بيتفرج على مسج فيديو مبعوتاله من عيلته على الأرض. It was interrupted by Hall. قطعها وهو قطعه هال who said the port AE35 of the spaceship was about to fail. قال له الجزء الفلاني دوت هيسقط أو هيقف، يعني هيعطل. Part AE35 was important because it sent messages to Earth. الجهاز دوت أو الجزء ده كان مهم جدا عشان بيبعت رسائل للأرض. Paul went outside the spaceship to replace the port. خرج علشان يغير المكان الجزء ده. He was used to working in zero gravity so he changed the port easily. كان متعود على العمل، وهنا جايب لك was وبعدها used to وبعد كده جاب لك verb ing، معناها كان من زمان لحد النهارده متعود على نفس الشيء. كان متعود على يشتغل في zero gravity so he changed the part easily، فغير الجزء ده بسرعة. However, when Pullman checked the old part later، لما جه بقى Pullman يشوف الجزء اللي اتغير دوت he found nothing wrong. لا مفيش حاجة غلط. That afternoon Hal told him that the new part A35 was also about to fail. دخل قال لهم الجزء الجديد برضه هيبوظ، فشلوه. The men were not used to hearing that there were problems, so they contacted Earth. كانوش متعودين ان في حاجة. مشكلة ايه؟ احنا مش طالعين رحلة فلازم فواجهنا مشكلة عادي، لا ده احنا طالعين رحلة ما ينفعش يواجهنا فيها مشاكل، فاتصلوا بالأرض. They were told that something was wrong with Hal. قالوا له في حاجة غلط في هال ذات نفسه and that they should turn the computer off، وان هم لازم يطفوه. Suddenly they lost contact with Earth. فقدوا الاتصال بالأرض. Part AE35 was not working. جزء مش شغال. Paul decided to replace the new part, but while he was outside the spaceship suddenly moved forward and hit him. وهو خارج بره وبيصلحه السفينة الفضاء ديت اتحركت لقدام ودسته. He was killed. Bowman was horrified and wondered if Poole was killed by Hal. كان مرعوب وقال وبيستعجب كده هال اللي قتله. He decided to wake up the other astronauts, but to do this he needed Hal's help. قرر ساعتها ان هو لازم يصحي رواد الفضاء دول، بس عشان يعمل كده لازم مساعدة هال. At first Hal refused, but when Bowman threatened to cut Hal's wires the computer finally agreed. في البداية هال رفض، بس لما هدده قال له هقطع الأسلاك وافق. Bowman started to wake up the other astronauts, but suddenly he felt the inside of the spaceship become very cold. بدأ يصحيهم بس حس إن السفينة من جوه بدأت تبرد. The pressure inside the spaceship was falling fast. الضغط بيسقط. And all the air was disappearing والهواء بيختفي. Bowman ran to an emergency room so he could breathe some oxygen. He now understood that the computer that had been built to help him was trying to kill him. أدرك ساعتها إن الكمبيوتر اللي معمول عشان يساعده كان بيحاول يقتله. He had to find Hal's controls so that he could turn off the computer. وكان لازم يدور على التحكم بتاع هال عشان يطفي الكمبيوتر. ده الريدنج. عندنا دلوقتي adverb about.
كلمة about ليها معاني كتير. الأول nearby يعني قريب. There's a message for أحمد. is he about هو هنا جنبك. تيجي بمعنى almost breakfast is just about ready يعني خلاص هي على وشك الانتهاء. about بيجي بمعنى ready to start doing something جاهز. I was about to go أنا كنت على وشك إن أنا أمشي when my friend arrived. تيجي بمعنى a little more or less than a number or amount يعني سيكة كده قليل أو أزيد. there is about 100 people in the earth حوالي. تيجي بمعنى around حوالين. people were lying about the floor يعني حوالين الأرض أو in many different directions or different parts of place. طيب عندنا suffix AIN و IST زي technician, electrician, politician, musician, optician, archaeologist, chemist, biologist, scientist, artist. ندخل على language notes. عندك هنا بقول لك used to. احنا كنا متفقين ان used to لما يجي بعدها base form مصدر هيبقى معناها كان معتاد على شيء وبطل. طيب هنا عندنا am is are used to قلنا هيجي بعدها verb ing ونفس النظام لو was a were verb ing. طيب معناها معتاد على عمل شيء من زمان لدلوقتي في المضارع أو في الماضي. أقول لك أسماء is used to going to the cinema every week هي متعودة إن هي تروح السينما كل أسبوع. دي حاجة عادة دلوقتي. he was used to working in zero gravity كان متعود إن هو يعيش يعني من زمان يشتغل في zero gravity. when I was young I used to drink milk but now I don't. وخد لي بالك إن بعد but اختلاف تام في المعنى وفي الزمن يعني في الزمن وفي الجرامر. يعني هنا بوزيتيف مفيهاش نفي هنا يبقى فيها نفي. هنا ماضي بسيط هنا مضارع بسيط. تمام. يعني انت عندك but قبلها عكس اللي بعدها. يعني هنا ماضي مثبت هنا يبقى مضارع منفي والعكس صحيح. horror و horrify و horrified و horrifying و horrific. horror رعب. horrify يرعب. verb horrified مرعوب شخص. horrifying مرعب شيء. horrific فظيع. I watched a horror film on TV yesterday. I was horrified when I found out how much the repairs were going to cost. It was horrific accident. fail تيجي بمعنى يفشل أو يسقط أو يتعطل. like I failed my biology test أنا سقطت في امتحان البيولوجي. الشرح the examiner told me he was going to fail me إن هو هيسيبني أو هيسقطني قصدي. الإكزامينر اللي هو المراقب. the engine failed just after the plane took off المحرك اتعطل أول ما الطيارة طلعت. I feel like such a failure حاسس بفشل أو إن أنا فاشل. he suffers from a kidney failure يعني فشل كلوي. في بقى أفعال شبه fail. يعني fail يفرق بقى في التصريفات. fail failed failed. fall fell fallen شيء هو اللي هيسقط. fell felled felled يقطع شجرة وخد بالك منها. feel felt filled يشعر. fill filled filled يملأ. طيب consult و consultant و consultation و consultancy. consult يستشير verb. consult your lawyer if the problems continues يعني يستشير اللوير بتاعك المحامي لو في المشاكل اكتملت. consultant my uncle is a president consultant on economic affairs أو مستشار رئيس في الشؤون الاقتصادية أو المالية. the decision was taken after close consultation with local residents القرار تاخد مع استشارة أو بعد استشارة من المقيمين المحليين. My brother works for a company consultancy هو شغال في مكتب استشارات. consul أو council معناها قنصلية و council قنصل consulate قنصلية حاجة في الدبلوماسيات. ندخل دلوقتي على الجزء الخاص بالأسئلة والجرامر. After the storm some scientists snowed to the beach to see what had happened. احنا اتفقنا في الباسيف انا بختار verb to be وتصريف تالت يبقى were sent.
This beach not by thousands of tourists every year. عندي is used وعندي was used. الاتنين فيهم الاتنين. بس عندي كلمة دالة every year تدل على ال present يبقى is used. I know to the tennis competition by the club's bus. I was taken. The house not when my father came home was being decorated. New bridges not in Cairo recently. Recently كلمة دالة على had لا have been built. The computer not by the teacher yesterday was checked. The house not before the party had been decorated. How many people not to walk on the moon تمام have been sent. When father returned home his dinner was being made. مينفعش is علشان أنا في زمن past. I had waited at the garage until my car until يجي بعدها past simple was repaired. My mobile not in the sports club yesterday يبقى was lost. By last summer the new factory had been built. His first short story not in 1990 came out. طب ليه هنا بقى مش was come out؟ يقول لي الفعل ده ما يجيش passive أبدا، عمره ما ينفع يجي passive. I hate not at being laughed إن أنا يضحك علي. I not to help this little strange man. I was asked اتطلب مني إن أنا أساعد الراجل الغريب ده. The astronaut changed the part easily because he not working. محتاج يا إما is used to يا إما was used to. طيب هفرق بينهم إزاي؟ past يبقى past. ده كده الجزء الخاص بيونت 7. هندخل دلوقتي على الجزء الخاص بيونت 8. عندي يونت 8 الريدنج بتاعها بيكلمني food from the air. يعني ايه الكلام ده؟ بص بقى. Everyone has seen plants growing, but have you ever thought where they get their food from? النبات بيجيب أكله منين؟ In 1652, a European scientist called Van Helmont asked this question. Before this time, it had always been thought that plants must get their food from soil. دايما الناس كانت بتعتقد ان النبات بيحصل على غذائه من التربة. However, Van Helmont decided to test the theory with experiments. قرر ان هو يعمل تجارب. First, some oil was dried. نشف شوية soil تربة. Put into a pot and weighed. واتحطت في إناء واتوزنت. After a small tree had been weighed, it was planted in a pot. وزن برضو شجرة صغيرة وزرعها في البوت ديت. And rain water was added. وحط مياه تمطير. Then he had the tree watered regularly. Rain water. كان بانتظام بيسقيها بالماء. When with after 5 years the tree was removed from the pot and weighed again. بعد 5 سنين الشجرة اتشالت واتوزنت تاني. Van Helmont found that the tree had gained a huge amount of weight. When he got the soil weighed, however, it was almost exactly the same as it had been 5 years earlier. التربة هي نفس الوزن. يعني ما كلتش من التربة حاجة عشان تكتسب الوزن الضخم ده. Van Helmont thought this was strange but decided that the extra weight of the tree must have come from the water. قال بس ده أكيد المية. He didn't realize that the tree was being fed by another invisible food. بتتغذى بطعام غير مرئي. We know that plants and trees make their own food. النباتات بيعملوا أكلهم اللي هو photosynthesis process البناء الضوئي. Their leaves are like factories. أوراق الشجر هي المصنع that produces everything they need. تنتج ما هو محتاجينه. So that plants can change their energy from the sun into chemical energy. بيحولوا الطاقة الشمسية لطاقة كيميائية يستخدموها. During this process, oxygen and sugar are produced. بينتجوا أكسجين وسكر. The oxygen is released back into the air. الأكسجين بيخرج للهواء.
and the sugar is used by the plant as food. والسكر النباتات بتستخدمه كطعام. الجزء الخاص باللانجوج نوتس، فرق ما بين سيجنال وساين. سيجنال هي إشارة ضوئية أو صوتية، يعني هتشوفها أو هتسمعها. أقول لك مثلا the plane sent a signal to the airport، طيارة بعتت إشارة للمطار. أو ساين بقى لافتة أو إشارة زي اللي على الطريق السريع كده يقول لك القاهرة 12 كيلو، you should follow the road signs، تتبع إشارات الطريق. أو tiredness can be a sign of illness، علامة للمرض. installation و installment. installment تقسيط أو الملاحق، ملحقات. installation تركيب أو توصيل. the installation of this program will take a few minutes، تسطيب البرنامج ده هياخد وقت. we are paying for the car in monthly installments، احنا we are paying بندفع قسط العربية كل شهر. when we gain we earn. when يفوز بشيء أو يفوز على حد، عكسها beat يهزم. أقول لك الزمالك won the cup by beating الأهلي 4-2، الكلام ده ما بيحصلش. gain يكتسب أو يزداد وزن. أقول لك مروة has gained too much weight recently، تخنت يعني تفشلها. earn يجي معاها شيء مادي، he earns his living أو earns money. like و as. like يا إما يحب يا إما مثل. as ك أو على الرغم من أو بينما، كده كده دي حروف. like most people زي معظم الناس. Van Helmont thought the plants must get their food from soil. the sugar is used by plants as food كطعام. reason و cause. reason for سبب الشيء أو الشخص الذي جعل الشيء يحدث. cause of تفسير الشيء. أقول لك the teacher wanted to know the reason why I was late، هو عايز السبب اللي خلاني أتأخر. طب they didn't know the cause of the fire، مش عارفين تفسير أو سبب الحريقة. move into أو move in. move in يروح مكان تاني، زيها زي move into، بس الفكرة مفعول ولا مش مفعول. I no longer see أيمن، I think he moved in. مفيش مفعول، مفيش حاجة. لكن moved into لا، محتاج a new flat، انتقل إلى مكان آخر. illness أو disease. illness مرض غير معروف ويمكن علاجه. disease مرض ليه سبب بس لا يمكن علاجه. أقول لك مثلا he died after a long illness، مرض مش عارفين ايه هو بس ممكن كان يتعالج. he suffers from a rare blood disease، مرض بس لا يمكن يعالج. link و linkage. link علاقة وارتباط، هي linkage، بس linkage بين اتنين. link أكتر من اتنين، سواء أشخاص بقى أو أشياء أو أحداث. social customs provide a vital link between generations. العادات الاجتماعية بتسمح أو بتعطي علاقة أو ارتباط حيوي بين generations الأجيال. This chapter explores the linkage between economic development and the environment. العلاقات الاجتماعية أو التطور الاجتماعي والبيئة. process لو noun أو verb. noun عملية، verb يحفظ طعام، يعالج بيانات، يمشي ببطء. coming off the drug was a long and painful process، عملية for him. most of the food we eat today is processed، يحفظ in some way. wait until the computer process your data، يعالج البيانات. ندخل على الجزء الخاص بالجرامر. الكوزيتيف اتفقنا have عاقل مصدر، get عاقل طول مصدر، have get غير عاقل تصريف تالت. هنا the PE teacher had us عاقل يبقى مصدر run. if you don't know how to use a computer get عاقل طول مصدر. we are eating in a restaurant tonight because my parents are having ادي have اهي. the kitchen غير عاقل تصريف تالت. وليد has غير عاقل تصريف تالت. my mother usually gets me get وعاقل طول المصدر. Hamdi's homework wasn't very good so the teacher had him مصدر بس do. the manager got a technical عاقل طول المصدر. Khalid going to the stadium this afternoon. Let's get him طول المصدر.
ليلى usually not twice a year. has her teeth checked شغالة. has it checked ما فيش has وفعل. checks her teeth مش هي اللي هتفحصها. get her teeth checked شغالة. طيب أفرق إزاي؟ ليلى مفرد ولا جمع؟ مفرد، يبقى لازم verb plus s. get ما فيهاش s يبقى مش معانا، يبقى has her teeth checked. I usually not once a month. make my hair لا. get my hair مفيش. have cut my hair مفيش. have my hair cut شغال. have غير عاقل تصريف تالت cut. you can not on a t-shirt in the tube. you can printing مفيش. get your name printed شغالة. have put your name مفيش. get printed مفيش يبقى C. استبعد وبعد كده صفي. did you have your meal have غير عاقل تصريف تالت prepared. علي is getting his car get غير عاقل تصريف تالت. دينا not the flat cleaned عندي هنا every week يبقى has مضارع. please not ياسر to help you وعاقل يبقى get. the teacher had us do. I not علي to go لها عاقل يبقى got. before the meeting the manager always not the reports type ده غير عاقل تصريف تالت يبقى gets. وبكده نكون خلصنا الجزء الخاص بالحل. ولو عندك أي سؤال أو أي مشكلة ابعت لنا في الكومنتس أو هسيب لك الرقم بتاع الواتساب تبعت لي عليه اللي انت عايزه أو على الفيسبوك. and thank you.